Voilà خوتي، كيما راكم تشوفوا كاين واحد قال لي نتحداك في traction. هام ليك les tractions سيدي، لا تقلش يا مواطن، هام ليك les tractions. شوف معايا، خير les couleurs اللي تحب، الموديل اللي تحب، هاوليك هاي. تتحداني في traction، راني جبت لك كوطه تاع traction. شوف معايا الله يبارك. زيد قلت لك خير الموديل اللي يعجبك، هضر عليه. ها مادام تحديتني في traction تسمى تعرف لهم. اعطيني واش راك تشوف هنايا. شوف زيد روح معايا هنا، هذه اللي تورناو بها الفيلمات. ها شوف شوف معايا، قلت لك نجيب لك ال traction اللي تحب، اهدر برك. ها بها بسلاحه يا جماعة. شوفوا معايا هنا، ها هذه اللي كانوا يتورنيو بها الفيلمات بكري. ها قاعد تشريها تورني بها فيلم normal هنايا. ها هاي زيد زيد اروح. مادام لحقنا لهذه اللي قلنا تورناو بها فيلمات نجيو نشوفوها هنايا شوف كيف دايرة. ها مليك قال لي نتحداك في traction. ها ارواح اسيدي. شوف هذا هنا، هذا الباب تاعهم ساعة ساعة كما تعرفوا باش تحل يدخل الهواء منه ويخرج من هيه. هاوليك قلنا لك خير واش تحب، les couleurs اللي تحب والموديل اللي تحب. شوف معايا هذه، voilà شنو كيف دايرة ولا. شوف معايا كيفاش دايرة، شوفوها من داخل، تقدرش تشوفها من داخل، كلشي مبلع يا جماعة. زيد شو الداخل، شوف voilà. المهم راني جبت لك، تحديتني في traction، هاني جبت لك série تاع traction، خير اللي تعجبك. ها شوف voilà ها يا زيد. ها هاي اتقلش يا مول traction. تحياتنا لكم خاوتي، ما تنساوناش j'aime و partage الفيديو، واللي حاب يشوف شي حاجة يكتبها لي في التعليقات. نروحوا نشوفوا الدياز.